بصح اليوم شفت حاجة في فيديو قصير تاع هزيم الرعد. شباب شفناهم في عنابه وفي الجزائر العاصمة يشطحوا على هزيم الرعد. حبيت نوجه لهم message، نقول لهم انه الرعد راهو ضرب في بيوتكم. جينا ناسيستيو الحفل تاع طارق العربي طربان سبيستون، فرحانين. كي وصلنا لهنا نلقاو الغاشي هذا كامل، كاين اللي جاو من الخمسة، من الصحراء، كاين من الغرب، من الشرق، جاو من كل بلايص باش à la fin كي نوصلوا يقول لك ما كاش بلاصة. الرعد راهو ضرب في اعلامكم، الرعد راهو ضرب في المؤسسات كامل تاع الدولة، الرعد راهو ضرب في la justice، الرعد ضرب في البنوك، الرعد ضرب في المؤسسات التربوية وفي الجامعات. انا شريناهم par internet VIP بالاسم، بال numéro téléphone، كلش، باش من بعد كي توصل يقول لك c'est complet. هزيم الرعد، هزيم الرعد، هزيم الرعد. الرعد راهو ضرب في الطرقات المكسره مهدوده، الرعد راهو ضرب في الاسواق. وين راكم رايحين؟ لوين؟ أبطالا وجوه بلوان. كبير، الحمد لله راه غالي. هزيم الرعد. شوفوا الاتراك كيفاش بناو بلادهم، شوفوا الاجناس الاخرين، الا ما تعرفوش شوفوا الجناس الاخرين كيفاش بناو بلادهم. انت مازال لك يا بو الشعر هذاك مربي شعرو، هزيم الرعد، هزيم الرعد. على واش؟ الرعد راهو ضرب في دارك ومازالك تشطح ومازالك تغني. يحبوا يلهوكم ويحبوا ينسوكم في القضية تاعكم وفي بلادكم. الشباب رجال حقيقيين راهم في البوط يروحوا. عيب والله غير عيب. وين ابناء الجزائر الحقيقيين اللي حابين يبنوا بلادهم؟ est-ce que نبنوا بلادنا بالشطيح والرديح؟ ما تحشموش. قلنا الاعلام، خلينا الاعلام ماجور، نقولها ونعاودها بلا خوف، الاعلام تاعنا ماجور، الاعلام كامل، قنوات الاعلام بدون استثناء كلهم ماجورين، وباين الهدف تاعهم، المخطط تاعهم، وباين شكون يمولهم، وباين شكون يعطي لهم واش يقولوا. وانتم الشباب ما تفيقوش. الى متى يا الرب العالي؟ الوقتاش باش تفيقوا انتم وتبنوا، تنوضوا وتبنوا بلادكم؟ الرعد راه ضرب في المستشفيات، الناس راهي مريضه بالسرطان ما كاش دواء. الرعد راه ضرب في الطرقات كلها مهدوده. الرعد راه ضرب في الاسواق، القدرة الشرائية ما كاش، ما تقدر تشري سيارة، ما تقدر تشري كيلو اللحم، ما تقدر تشري.